صباح الخير البوكوصات، كنتمنى تكونوا صبحتوا مزيان وعلى خير. بغيت عافاكم، بغيت نتشاور معاكم. انا بديت كنغلاض وهذا الشيء اختي كيضرني في نفسيتي، وكنفكر اختي، كنفكر واحد التفكير ما عرفتش. بغيت تنصحوني. كنفكر يعني مسكين فاطمة هذيك 6 شهور. شنو بان لكم؟ شنو بان لكم اختي؟ ما عرفتش واش هذا القرار. كنت déjà فطمت هيثم مسكين على 9 شهور وكان مرض ليا. ما عرفتش، مازال ما دخلت له انا يعني لا biberon ولا حتى شي حاجه. كنفكر حيت اول خطوة باش خصني نضعاف، خاصني نحيد الرضاعه. ما عرفتش. المهم يلا نفطروا اختي، خلي لي تعاليق ديالك وزيدي قدامي اختي، نمشيو نفطروا نشوفوا شنو حاطه لنا اليوم في الطبلة ديال الفطور. بما ان راس العام ضروري يكون اختي كل نهار كيحطوا لنا حلوة جديده. يلا نشوفوا هاد الحلوة ديال اليوم شنو هي. ايوا اختي، déjà المراة الكبيرة فطرات هي وهذاك الدري. ايوا اختي. واحد مسيو كفطر ماما. حتى هنا فطرة، d'accord. هنا عطاونا جوج كيسان، ناقصنا كاس. المهم حطوا لنا اختي كيف العادات الخبز. نمشي اختي ندير كابوتشينو حيت مزروبه، خاصني نخرج وما عندي ما ندير اختي. من بعد ما فطرت وساليت اختي، خاصني اختي نوض نقلب على راسي. بعدا غادي نمشي نقضي واحد الشغل في المدرسة ديال ولادي اللي كانوا كيقراو فيها شحال هادي، ومن بعد اختي غادي نبقى نسول اختي على الكرا. صافي، كيف ما درت البارح، اللي لقيتو اي واحد كيبان ليا نمشي نهضر معاه، يا بالايطاليه يا بالعربيه، وعطيتنا ماشي شي وحدين. ايوا اختي راه كنقلب الناس. عافاكم الا قدرتوا تبارطاجيو هذا الفيديو الله يسهل عليكم. الناس اللي كيسكنوا في فيتيربو النواحي ديالها، واخا تكون بعيدة ب 40 50 كيلومتر، 20، المهم ما تفوتش 50 كيلومتر، الله يسهل عليكم. كنقلب على الكرا ما يكونش الثمن ديالو ما عرفتش، ما عنديش مشكل يكون بعيد يعني من المدينه، المهم يكون غير شي بلاصة يكون فيها الطوبيس وتكون فيها المدرسه. الله يسهل عليكم. كنقلب على 250 300، المهم كيف ما كتعرفوا على قد الحال، يعني لا نقدر بحال هكا نخدم في الشهر. المهم اهم حاجة ما تكونش تفوت 300 اورو، الله يحفظكم وان شاء الله يكون خير. ايوا اختي يلاه معايا نمشيو اختي نقلبوا. ما هادشي اللي خصني ندير. كنكون جالسة في الدار غير كنتعصب، ما كان يعني ما كان ما عارفه شنو ندير باش نخرج من هادشي اللي انا فيه. زائد رمضان على الابواب وانتم عارفين داكشي كيتعاطل الاجراءات، يعني عرفت راسي من ساس. انا اختي جوج ديال الطوبيسات، وما نقولش لكم كتدخلوا للطوبيس كتلقاو واحد ال climat وكتخرجوا كيصرفقك البرد. جيت اختي المدرسة ديال وليداتي نوريها لكم. هذه هي المدرسة الزين اللي كانوا كيقراو فيها وليداتي، شوفي كي دايرة مزيناتها. باي باي. جيت اختي وخديت ال dossier ديال ولادي بعدا، الحمد لله عطاوني ال dossier. غادي اختي نمشي نديه باش نقدر يدخلوا للمدرسة الاخرى. اللهم لك الحمد. بعدا الطوبيس غيجي دابا عندي او 48 او 57 غادي يجي. قبيلة تصوروا جاية 2 سوايع وانا كنتسنى باش يجي الطوبيس باش نجي لهنايا. الله اختي العادة في الطوبيسات. الحمد لله بعدا جبت ال dossier. هادشي ما نقولش لكم تنفست واحد التنفيسه ما نقولش لكم. دابا خصني نمشي عاوتاني نرجع للمدرسة ونعطيهم ال dossier باش ان شاء الله ابتداء من غدا غادي يرجعوا يقراو، الحمد لله يكملوا. حيت ضروري البنات شوفوا ال dossier لا ما كانش. انا مني جيت نسجلهم في هذه المدرسة اللي كانوا كيقراو فيها طلبوا لي ضروري ال dossier ديال المدرسة ديال فرنسا، خداو الايميل ديال المديرة ديال فرنسا وتكونتاكتاو معاها، صيفطت لهم كاع ال dossier ديال ولادي. الا ما كانش ال dossier واخا تكوني كتسكني في المريخ، دابا تصوري مثلا كنتي في المغرب وبغيتي تقري ولادك هنا في ايطاليا، خاصهم يهضروا اولا تهضري انت مع المدرسة ديال المغرب وتجيبي معاك التقارير ديال ولادك. ديروها في راسكم البنات، هذه ديروها دائما في راسكم. هذا الزين ما خديت الوراق ديال المدرسه، طلعت اختي في البيس، حطيت وليدي حدايا والكروسه اختي جمعتها كيف العادة. ايوا هنا هبطت في البيس اختي عاوتاني. صايبت الكروسه، حطيت فيها الكروسه ديال يانيس. اختي هاد الدروبه كاملة درتهم، لقيت واحد المراة عطيتها النمرة ديالي. اليوم فرقت النمرة ديالي بزاف الناس بالخصوص العرب. اختي كنقلب على الكرا حيت خاصني ضروري نقلب على الكرا. من بعد اختي هيثم وامير كان جاهم الجوع، دخلنا اختي هنايا خديت ليهم اختي من هاد البلاصة مارغريتا. قالوا لي بغينا صراحة هاد البلاصة ما كناخذش منها. المهم خديت، قلت نجرب، حيت اختي بعيدة هذاك الراجل اللي كناخذ من عنده بيتزا وكتكون بثمن مناسب. ايوا اختي كومونديت ليهم وحطيناها اختي في داك الكراسه. قالت لي واش تخرجيها معاك ولا تاكليها؟ اختي كان البرد، كلينا اختي غير هنا. ايوا عاودنا اختي شدينا على رجلينا، كملنا اختي. بقيت تنقلب وكنفرق نمرتي كيف العاده. كاين بزاف الناس كيقولوا لي حنا كنقلبوا على الكرا ما لقيناش، حيت اختي صعيبة. من بعد رجعت هذاك الراجل الباكستاني اللي كناخذو من عنده، خديت اختي طريف هذا كيدير 4 اورو، زائد هذيك الشاورما خديتها ب 5 اورو بحال هكاك، عنده بنينه. ايوا اختي هادشي كامل كليناه معنا والدراري. من بعد اختي مشيت نشوف البيس، لقيت اختي تعطل، وحنا نجي للقهوة خديت لهم عصير وانا خديت قهيوه. ومن بعد اختي جبتهم لهاد ال parc، حيت اختي الطوبيسات ما نقولكش راه المرض. نقول النهار كامل مشيت نجيب ورقة، نهار كامل وانا برا. شوفي دايرين هذيك النافو، ما عرفت ديك الزد اللي كيلعبوا فيه، ما انت ما عارفين دابا راس العام. ايوا وجينا اختي لهاد البلاصة، ما نقولش لكم كنرتاح فيها بزاف، كنت كنجيب فيها الدراري، فيها parc، فيها بزاف د الحوايج. جلسنا هنا اختي كنشوفوا داك البط كيلعب، واحد المنظر ما نقولش لكم. يانيس مسكين حتى هو بقى كيشوف. ايوا اختي دوزنا نهار زوين انا ووليداتي والدراري، كانت الدنيا تما عامرة نتوما عارفين، والجو كان زوين في العشية، مبقاش البرد بزاف. من بعد اختي البنت قالت لي راه وصلاتك ال colis اختي سيري خوديها. جيت ما نقولش لكم تصدمت، تشوفوا كرتونة تبارك الله قداش. ايوا اختي وهزيت اختي وصلت الكرتونه اللي صيفطتها ليا واحد الاخت، الله يكثر خيرها والله يجعلها في ميزان حسناتها. ما وصلتها البنات حتى مت، ما نقولش لك عاونتني اختي واحد البنت مسكينه، هزتها معايا ووصلتها معايا حتى لهنا، الله يكثر خيرها حتى هي. المهم اختي والله يكثر خير البنت اللي صيفط ليا اختي هاد ال colis، الله يعطيها الخير والله يجعلها في ميزان حسناتها. هاد البنت البنات كتبيع وكتشري، ودخلت عندي قلت لها اختي معليش نحط اختي زعما la page ديالك وهذه يدخلوا عندك. قالت لي لا اختي سكينة تفاهمت معك في الاول، انا دايرة هاد الشيء لله في سبيل الله، بغيت ربي اختي يعطيها بيت في الجنة وربي يجعلها في ميزان حسناتها. اجي اختي نشوفوا شنو وصل. يا اختي ما حليت الكرتون حتى مت. شوفي اختي، شوفي مسكينه شنو صيفطت ليا. صيفطت ليا اختي المان ديال مازافيل، الله يعطيك اختي الخير والله يجعلهم في ميزان حسناتك. شوفوا البنات المالط كي دايرين، شوفي كي تيجيو في الناموسيه، شوفوا فنين ما شاء الله، وعرفتي رطبين في هذا البرد. والله يعطيك صحيحتك. هذيك المانطه الكبيرة كنضر ليا، وهذه اختي جوج لولادي. الله يعطيك حبيبتي الخير والله يجعلهم في ميزان حسناتك، الله يسهل عليك. هادو زادت مسكينه، يا ربي تسهل عليك اخويتي في هذا النهار. شوفي ما نساش ليا يانيس، الله يحفظك يا ربي اختي. والله شكرا، والله البنات كتحشموني منكم قسما بالله. الله يجعلها في ميزان حسناتك اختي الحبيبة. شوفي اختي المينطه يا حبيبتي، شوفي ما شاء الله، الله يسهل عليك اختي، الله يحفظك، الله يعطيك ما تمنيتي اختي الحبيبة. شوفي اختي المقراج يسخن الماء، شوفي اختي كي داير، شوفي تبارك الله ما شاء الله شحال زوين ديال الماء هذا. شوفي البنات كي داير هذا باش كيتحل من لهنا. شوف اختي الطاجين ديال الحديد كي داير تبارك الله. شوف اختي الطاجين، الله يسهل عليك اختي والله يجعلها في ميزان حسنات. قالت لي اختي راه ما عندكش ميعنات، غنصيفط لاختي ميعنات وغنفرح لاختي. ها انتم البنات شوفوا كي داير عام الستينات وتبارك الله. الله يسهل عليك حبيبتي والله يعطيك صحيحتك يا ربي. والله ما عرفتش كيفاش نشكرك، الله يحفظك والله ينورك اختي يا ربي يا ربي. شوفي يا اختي، شوفي بربا وكسكاس البنات، عصايم كسكسو صيفطت لي مسكينه بربا وكسكاس. سيري الله يفرحك اختي كيف ما فرحتيني، وبغيت ربي يجعلها في ميزان حسناتك. والله يا اختي والله شحال فرحت يا ربي، توحشت كسكسو. شوفي اختي البرايمه، شوفي والله البنات دعيو معاها الله يسهل عليكم. شوفي اختي البرايمه والكسكاس كي دايرين عم ستيناتهم. اختي عاوتاني يا ربي هادو الكيسان، من بعد غنحل الكيسان نوريكم كي دايرة. هذا البريريد يا ربي سهل عليك حبيبتي. شوفي البريريد البنات، شوفوا البريريد داك الدار شفتو والله. شفتي عند هذاك الجزار اللي خديت من عنده اتاي. شوفي اختي الله يسهل عليك يا ربي في هذا النهار. شوفي البريريد البنات كيلمع عن الزينات. وشوفي اختي، شوفي الله يسهل عليك حبيبتي والله يفرحك. شوفي تبارك الله البنات كي داير البريريد، ها هي التصويره ديالو. وشوفي الكويكيط، الله يعطيك الخير اختي والله يسهل عليك يا ربي والله يفرحك كيف ما فرحتيني. مسكينه صيفطت ليا كويكيط اختي، عرفتي كنطيب في داك الطناجر راه اختي كيتحرق ليا الماكلة والله. الله يسهل عليك حبيبتي والله يفرحك يا ربي. شوفوا البنات الكويكيط كي دايرة تبارك الله. هذه اختي غنطيب فيها غدا ان شاء الله الغدا. شوفوا البنات صيفطت ليا بحال ال couleur ديال الطاجين. شوفوا اختي والله فنه وثقيله، شوفوا من التحت كي دايرة. شوفوا مسكينه صيفطت ليا اتاي ديال المغرب، 5 البوات مسكينه صيفطتهم ليا. الله يعطيك اختي الخير والله يفرحك يا ربي والله يسهل عليك في هذا النهار. شوفي اختي الصينية يا خويتي، شوفي الصينية، شوفي وحق الله ديك الدار شفتها وقلت لكم ان شاء الله ملي غندير داري وغنشري بحال هاد الصينية. البنات كتجي مغلفه في هذا، بغيت نوريها لكم. ها انا حبيبي، ها شوفوا البنات كيفاش الصينية دايرة، كتبري وكتلمع ما شاء الله. انا غادي نوريها لكم، فيها البراد وفيها الكيسان، الكيسان حتى هما خصني نوريهم لكم. شوفوا كي دايرين. المهم البنات اي وحده عجبتها شي حاجة تدخل عندي الخاص. المراة قالت لي اختي انا صيفطت لك هادشي لله في سبيل الله وعييت معاها سواتي ما بغاتش، دخلوا عندي الخاص وانا اختي غنعطيكم النمرة ديالها. البنات بالنسبة للكيسان شوفوا كيفاش كيجيو البنات، شوفوا تبارك الله يا اختي كيفاش هماويين عم سماتهم. شوفوا اختي الكيسان ما شاء الله، عرفتي كنقيس ولا كنترعد ما شاء الله. شوفي اختي الكاس كي داير، شوفي الزليج المغربي اختي، شوفي التراث ديال المغرب ما شاء الله تبارك الرحمن. دابا غنستفوا في الصينية وشوفي اختي كيفاش كيجي داكشي تبارك الله. شوفوا كي دايرين. الله يعطيك الخير اختي والله يسهل عليك، والله ما عرفتش كيفاش نشكرك. الله يعطيك ما تمنيتي والله يجعلها في ميزان حسناتك. ها نتوما البنات شوفوا كيفاش كيجي البريريد مع الصينية والكيسان، شوفوا تبارك الله ما شاء الله. هذا البنات البريريد مذهب والكويسات حتى هما والصينيه، شوفوا تبارك الله ما شاء الله. والبنات بالنسبة للصواني راه كاين فيهم المذهبين والفضيين حتى هما ديال الفضة، انا غادي نوريهم لكم. ها انت اختي كيف ما كتشوفي هادو الفضيين وهادو المذهبين اللي صيفطت ليا البنت. ها انا حبيبي، ايوا اختي استفت الميعنات كيف ما كتشوفي. شوفي اختي الصوينيه باش داكشي اختي بان لكم مزيان. كيف ما قلت لكم هاد الصينية فيها الذهبي وفيها هذا الفضي. هذا اختي البريريد ديالها كيف ما كتشوفوا، وهذا الله يعطيها الخير والله يجعلها في ميزان حسناتها. كيف ال couleur ديال الكواكات هي هذه، شوفوا راه فيها الكولورات. ايوا اختي هذا الغلاي حتى هو حطيته فوق كريطينتو. هذا اختي البريمه والكسيكيس حتى هي حطيتها اختي فوق كريطينتها ودرت ليها الشابو ديالها. ملي غنبغي نخبيها غندير لها بحال هكا. ايوا اختي وهادو الكيسان حتى هما ديال الزليجه اختي صيفطت ليا كيف الكيسان، يعني مذهبين كيف البراد كيف الصينية.